البرقوق الأسود بيحتوي على مادة في منتهى الأهمية. المادة دي بتقلل السكر في الدم، بتحفز البنكرياس إن هو يفرز أنسولين، مفيدة جدا للناس اللي عندها سكر من الدرجة التانية. طب ما تيجي نشوف فوائد البرقوق الأسود إيه مع بعض. ما تروحوش بعيد، حلقة ممتازة هتستفادوا منها جامد. يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في حلقتنا النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن البرقوق الأسود، وإزاي إن البرقوق الأسود بيساهم في علاج أمراض كتير، لأنه طبعا غني بفيتامينات وعناصر كتير، فعشان كده بيساهم في علاج أمراض كتيرة. أول حاجة البرقوق بيعملها إن هو بيعالج الإمساك، أو بيمنع جسمنا إن هو يصاب بالإمساك، لأنه غني جدا بالألياف. الألياف دي بتسهل حركة الأمعاء، علشان كده بيمنع إصابتنا بالإمساك. كمان البرقوق غني جدا بعنصر الحديد، عشان كده البرقوق بيعمل على تنقية الدم وبيمنع الأنيميا اللي هي فقر الدم. كمان البرقوق الأسود بيقلل الكوليسترول الضار وبيرفع نسبة الكوليسترول الجيد. كمان البرقوق بيحتوي على نسبة ضعيفة من الدهون، وده بيعتبر غذاء جيد للناس اللي عاملة دايت. كمان يعتبر البرقوق غني جدا بفيتامين كي، وفيتامين كي بيدوب الدهون الموجودة في الجسم، وده برضو بيبقى كويس في حالات التخسيس. الفايدة اللي بعد كده، والفايدة دي مهمة جدا، إن البرقوق الأسود بيحتوي على مادة الجامبولين. المادة دي بتقلل نسبة السكر في الدم، بتحفز الجسم إن هو يفرز أنسولين، عشان كده بتبقى مفيدة جدا في حالات السكري من النوع التاني. البرقوق الأسود غني بعنصر البوتاسيوم، وده طبعا مهم ومفيد جدا لصحة القلب والأوعية الدموية. كمان بيساعد على خفض ضغط الدم المرتفع. كمان البرقوق الأسود غني جدا بفيتامين أ وفيتامين سي، والاتنين دول مع بعض كويسين جدا لصحة العين ومفيدين للبشرة. البرقوق الأسود مفيد جدا للمرأة الحامل، عشان غني بفيتامين سي. فيتامين سي بيساعد على امتصاص الحديد بالنسبة للمرأة الحامل، فعشان كده بيوقيها من الأنيميا. كمان بيبقى مفيد جدا للجنين، بيمنع التشوهات الخلقية، لأنه طبعا غني بفيتامين ب. كمان البرقوق الأسود بيحتوي على حمض الجليك وحمض الملك وحمض الأكساليك. الثلاثة دول مع بعض بيمنعوا انتشار العدوى، سواء العدوى الفطرية أو العدوى البكتيرية. البرقوق الأسود بيعتبر غني بمادة طاردة للبلغم، بتذيب المخاط اللي موجود في الحلق. في حاجة مهمة عايز أنبه عليها، مش معنى إن إحنا بنستخدم وصفات عشبية إن إحنا نهمل الجانب الطبي. لا غنى عن الجانب الطبي، بالذات لأصحاب الأمراض المزمنة. لازم ترجع للطبيب بتاعك قبل استخدام أي وصفة من وصفاتي. متعكم الله بالصحة والعافية. أنا كده خلصت حلقتي. أتمنى من الله أن أكون قدمت لكم معلومة. شكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.